السلام عليكم. صافا لاباس عليكم بخير؟ جيسبر كو vous allez bien كاملين. بونسوار خديجه، بونسوار حفيظه. تعطلنا عليكم شويه في اللايف، سامحونا. السلام عليكم اختي عذراء، الله يسخر لك الامور. امين امين، بارك الله فيك مدام بركه، ميرسي بارك الله فيك. بونسوار ليليا. البنات صافا لاباس عليكم بخير؟ نتمنى لكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اون اتوندون تجمعوا شويه ديال لي فيو. بغيت نشكر العائله ديالي، الصحاب ديالي، اصدقاء ديالي ومي كليونط فيدال على كلهم تيسولوا فيا. الحمد لله جات خفيفه الحمد لله. شكرا بزاف تسولوا فيا، وكاين اللي تعيط لي كل نهار، كاين اللي تيسولوا فيا كل ساعه. ميرسي بوكو بوكو بزاف. مرحبا ريان. بغيت نقول لكم بكم تنزيدوا قدام ان شاء الله الرحمن الرحيم. وميرسي بوكو على السؤال. الحمد لله جات خفيفه الحمد لله. هادشي اللي غادي نقولوا. واخا كاين درك لاباس درت واحد ني بيتيت اوبيراسيون، المهم سي با غراف. جات الحمد لله اللي جات بحال هكا، الحمد لله اللي خرجت بحال هكا. وي الحمد لله سي نورمال، باقي الحريق سي نورمال، خرجت لي الزروقه وداكشي، ولكن الحمد لله اللهم هذا ولا اكثر الحمد لله. شكرا بزاف لكم على الاسئله اللي جا، اللي سوال، اللي عيط، اللي صيفط لي ميساج. ميرسي بوكو، عرفت راسي شحال عزيزه عندكم. ميرسي بزاف. سلام اختي معك، مرحبا بكم كاملين، مرحبا بكم. اليوم غادي يكون سبيسيال، ما درناش في المحل، درناه في بلاصه اخرى. الحمد لله الله يسلمكم كاملين، الله يسلمكم. ميرسي بوكو. وكاين معنا انيماتور اليوم، هو اللي غادي انيمي. شاك فوا غادي تبقاو تسمعوا اللي غادي تكون شويه ديال الانيماسيون. فيت انا ما يمكنليش نقلبس ونعاود لان الفيو 70 ما يمكنليش هذا. مي ان شاء الله نتمنى يعجبكم اللايف، نتمنى يعجبكم لي زارتيكل، وتنتمنى نكون دائما في المستوى كما تظنون ان شاء الله الرحمن الرحيم. واش كلشي واضح عنده الصوره؟ واش كلشي واضح عنده الصوت؟ الله يسلمك لمياء، ميرسي بوكو. اللهم يسر. مرحبا بكم كما قلت لكم، مرحبا بكم جميعا. تنتسناو غير كلك مينوت باش غادي نبداو. كلشي ناضي طوب. بارك الله فيكم، شكرا بزاف مدام اسماء، كلكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم، بارك الله فيكم. اليوم غادي يكون عندنا لايف شويه سبيسيال لان دايره لي روب. مي بغيت نقول لكم بان بالنسبه للناس اللي طالبين لي لي روب طوال راه مازال جايين، وبالنسبه للناس اللي طالبين لي لي روب القصار راه جايين. بارك الله فيك مدام خديجه، طوباز، بارك الله فيك، انتي الطوب غزاله تبارك الله. كما قلت لكم راه مازال جايين حيت دابا تنمشي على حسب لي دوموند ديال الناس. راه تندير القصير طويل، الواسع نضيق، كل واحد على حسب لو ستيل ديالو. مي انا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نحاول كلشي نجيب له داكشي اللي تيبغي ان شاء الله الرحمن الرحيم. بغيت نقول لكم راه غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم سبيسيال هاد ديمونش ان شاء الله الرحمن الرحيم. راه غادي نكونوا حالين من 3 ل 8 د الليل ان شاء الله. سبيسيال هاد ديمونش من 3 ل 7 ونص، من 3 ل 7 ونص ان شاء الله الرحمن الرحيم د العشيه. غزاله تبارك الله، ميرسي بارك الله فيكم. كيف ما قلت لكم غادي نحلو غدا جوست لابريميدي من 3 ل 7 ونص ان شاء الله الرحمن الرحيم ديال العشيه. بالنسبه للناس اللي خدامين داكشي تيديروا لي دائما توجور تيطلبوني باش نحل لو ديمونش، راني حاله غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. بغيت نقول لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم انا كنبغي يجمعوا شويه ديال لي فيو. غادي نفكركم اللي مازال ما شاء الموسيقى مجهده الانيماتور موسيقى مجهده. بغيت نقول لكم بالنسبه للناس اللي مازال ما شاركوا في الجيف واي، في المسابقه اللي دايرين، اللي غادي يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم نعلنوا على 2 ديال الفائزين فيها.
الاول غادي ياخذ قسيمه شراء ديال 3000 درهم، والثاني غادي ياخذ قسيمه شراء ديال 2000 درهم. غادي يكون الاختيار ديالهم ان شاء الله الرحمن الرحيم من لي كومونتير اللي غادي تصيفطوا لنا في القناه يوتيوب اللي فيها البحر، اللي فيها مصور فيها البحر وفيها طريقه المشاركه كلها راه فيها ليكسبليكاسيون تماكين. يعني اللي مازال ما عرف طريقه الاشتراك غيمكن له غير يدخل لهذيك لا فيديو راه مشروحه دو ا ا زد، غادي تخليو تما كاينه كومونتير لان غادي يكون السحب من تما ان شاء الله ان شاء الله الرحمن الرحيم من الكومونتير ديال هذيك لا فيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم لو 1 جانفي 2022 ان شاء الله. الناس بزاف اللي مابونيين في قناه يوتيوب ولكن ما مخلينش الكومونتير، الا جات على خاطركم خليو الكومونتير باش كنت نقدر نعزل منكم باش يكون مصداقيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. كالفيل حنا في مدينه اكادير، مي تنديروا كاينه في مدينه اكادير وكاين عندنا الفرع الثاني في مدينه كازا. بالنسبه للناس اللي دائما تيسولوا على فين كاينين في مدينه اكادير، كاينين في زنقه فاس، هي اللي كاينه في سينما اللي في الدوره ديال سينما سلام اللي جاي من الباطوار، يعني في هذاك الشارع سميتو زنقه فاس اون فاس مع ماتيو اسيرونس. وبالنسبه للناس اللي تيجيو من لافيل يعني في شارع مولاي عبد الله قدام جامع لبنان، هو داك الشارع مولاي عبد الله اللي في جامع لبنان، غيبقاو غاديين تو دغوا راه الاخراني ديالو هو اللي سميتو زنقه فاس، راه هو نفس الشارع، شارع مولاي عبد الله راه الاخراني ديالو هو زنقه فاس، راه غادي القناه على يديك ديال اليسار توجور تيجي. سينو اتصيفطوا لنا واتساب ونصيفطوا لكم لوكاليزاسيون 06 66 11 0002. وبالنسبه بوتشاكات حداه بون كاين اللي تعيط لها بوتشاكات، كاين اللي تعيط لها ابن رشد، كل واحد شنو تعيط لها، كاين اللي تعيط لها الباطوار، مي اللي ما عرفش يصيفط لنا في واتساب نصيفطوا له لوكاليزاسيون. وبالنسبه للناس ديال كازا لا ميم شوز، غادي يدخلوا في الانستغرام يديروا لي الشوب شكات حدا شكات حدا قلت لك غادي يديروا لي الشوب وغادي يدخل لهم نيميرو، غادي يدخلوا الانستغرام لي الشوب وغادي يشوفوا النيميرو التليفون ويصيفطوا لهم لوكاليزاسيون. راه جات هي في المعارف رودجور في الباساج ديال رودجور اللي بالنسبه للناس اللي عارفين تما. سالو لينا مرحبا بك. كيف ما قلت لكم بالنسبه للوغير حنا تنسدو نهار الحد، مي بالنسبه للوغير ديال ديرون لا سيمين راه تنحلو من 10:30 ديال الصباح 10:15 10:30 حتى ل1 ومن 3 ل 8 د الليل. دابا غادي يهضر شويه، غادي نتسناو ان طونطون يجمعوا شويه مازال الناس كيلكو مينوت غادي يهضر لانيماتور. Bonsoir tout le monde. Bon, il faut cartonner, il faut cartonner le nombre de vues. On est toujours à 29, il faut y aller plus 135 jusqu'à 40. Comme ça, on va démarrer, Inch'Allah, le live. Ça va être un live un peu exceptionnel aujourd'hui. C'est-à-dire il y aura des modèles qui vont être exceptionnels, spécialement pour les fêtes de fin d'année. Bien, alors, pour باش نعرفوا واحد القضيه سي كو هاد le live هذا il est un peu spécial, c'est que ça fait des modèles qui sont très chics. C'est pour fêter les fêtes de fin d'année et aussi pour sortir en couple ou là tu veux le dar كاع. Bon, il y a pas de problème. Il y aura pas de problème. Alors au niveau ديال c'est-à-dire bon, au niveau de l'endroit في كاين le magasin il se trouve exactement فين avenue Prince Moulay Abdallah, c'est-à-dire la continuité ديالو هي زنقة فاس. Ce qui fait la gestion de Jamal Lubnan, vous allez tout droit كتبقى غادي مع شارع مولاي عبد الله et غاديك الساعه كتدخلوا زنقة فاس. Vous allez le trouver à votre gauche. إلا جيتي من جهة السلام غتدخل مع زنقة فاس, vous allez le trouver à votre droite. Il est juste en face de Mathieu Assurance. Bon, j'espère que ما نتقلش عليكم بزاف. Et on va commencer dans quelques instants. Prenez votre temps. خدوا شي كويس ديالكم. رتاحوا ليا مع راسكم. C'est samedi soir.
De toute façon, on en a pour 1 heure de temps. Inch'Allah. Allez-y, vous faites le partage. Allah يخليكم, vous faites le partage. Le partage vous allez appuyer sur la flèche comme le téléphone et vous appuyez ajouter. Après, vous allez faire terminer. Comme ça, on va y arriver à 40. Comme ça, Inch'Allah, on va démarrer. ياك ما تقلت عليكم تقلت عليكم شويه ولا نهضروا بالعربيه جو فوا با سلام سلام رشيده بلوس دو بارطاج الله يخليكم باش نقدروا نبداو. Allez-y, on est à 30, on est à 30, on est à 30. ما بقى والو, juste on va y arriver à 40 et on démarre. Inch'Allah. On va faire une petite musique, hein. دايوغ لي شوب هي معانا داخله معانا لي شوب مرحبا لي شوب مرحبا باف إلي مدام خديجه. Bonjour, bonsoir Madame Khadija, comment vous allez? كنزه بونسوار. لي شوب مرحبا. مهدي بونسوار. رشيدة كتسولك كتقول لك على سلامتك. الله يسلمك يا حبيبي الله يسلمك. Voilà, on vous remercie infiniment. اخذ الطابل لا شوب لا ماشي شميز هذه غوب. بون غادي نوريها لكم اون اتوندون نبداو. هذه غوب. وعليكم السلام. الحاجه السلام عليكم. بونسوار تاتيك. Aujourd'hui, c'est exceptionnel, hein. C'est-à-dire le live, il n'a pas été fait, le magasin, il est fait dans un endroit un peu spécial. Parce que c'est samedi soir, il faut y aller vers le samedi soir. Merci beaucoup, merci. Est-ce que le son est bon? Son bien là? Il y a comme la musique mjeda, l'image elle est bonne, l'éclairage, tout est bon. Alors, on va commencer, Inch'Allah, on va faire la première tenue, Inch'Allah. On y va, c'est parti. بون غادي نقول لكم بيسكو دابا كاينين كاملين. السلام عليكم نعاودوها السلام عليكم. طاغوت اي تري جولي. ميرسي بارك الله فيكم. غادي نبداو بروميير موديل هو هاد لاغوب هادي فيو كاين راس العام وداكشي صافي كاين اللي تيبغي دابا لي غوب ولا دوموند كانت عليها كثيره وداكشي علاش جبنا لكم دي غوب تري شيك تري جولي. انا نضرب باش تشوفوا. Alors c'est un modèle très joli, il est en verre bouteille, style verre bouteille et verre bleu, hein. Avec bon, fait des strass, excellent tissu, c'est en crépant, exactement en crépant. نوريكم الموتيف كيفاش داير. فيه توجور تنديرو شواروفسكي توجور هو اللي كيبين الحاجه زوينه ياك. Exactement. كاين فيها في اليدات لي دو وفيها الصدر ومن الوقت سامبل. Tout à fait, c'est un très joli modèle. C'est un 3/4, c'est-à-dire au niveau des bras, c'est un 3/4. C'est-à-dire des motifs qui sont un peu exceptionnels. Il est fait pour sortir le soir, la journée, et en même temps, c'est-à-dire aller au travail, il n'y a pas de problème. Pour les dames qui sont mutahajjibat, ils peuvent porter avec un pantalon ou avec pour les autres femmes, avec des jeans. Ou là, bon, pour moi, c'est un top. C'est le top de top. Voilà. يمكنكم تلبسوها مع اي حاجه بغيتي افيك دي بوت طالعين ولا قصار. نشوفوا كل واحد والاختيار ديالو تتبقى الاختيار ديالو. ملي كما قلت لكم لا كولور ديالها تتحمق تتسطي. وهذا فيه بحال المبره هذه خارجه بحال المبره. جيسبر تكون باينه لكم هنا مزيان. الموتيف يكون باين واضح. كاين فيها دو كولور. دابا نلبس لكم لا كولور الاخرى ان شاء الله الرحمن الرحيم باش تشوفوها. لو بري تتبدا من 42 تتبدا من 40 فيها 42 44 46 et 48.
فيها كات طاي فيها لي كولور. وبالنسبه لو بري ديالها غادي ندير نورمالمون سي كثر، مي دابا فيو راس العام غادي ندير لكم بري اكسبسيونيل، غادي نخليها لكم 650 درهم. لو بري ديالها غادي يكون 650 درهم، 650 درهم. مي كيف ما قلت لكم غادي تقدروا تحضروا بها في راس العام، في العشاء، في الخدمه. المهم تري شيك، لا فيريتي تري شيك. Et en principe, ça se porte partout, hein. Ça dit même fait d'art, parce que bon, c'est pour les femmes, bon, c'est un conseil que je donne. Bon, moi, je suis un homme. Dans la maison, il faut aussi porter des trucs jolis, hein. Pas rester toujours le noir, hein. Voilà le pyjama, bon. Bon, غادي ندوزو d'autres modèles. بونجور لي شي، لاباس عليكم؟ كلشي بخير، نتمنى نكونوا بقيناكم في احسن حال. الايام دغيا كيدوزو. اليوم درنا لكم لايف سبيسيال، درناش في المغازان، درناه في نوتر اندروا. بونجور لكم كاملين وشكرا لكم كاملين على التشجيعات ديالكم. اليوم كاين هاد لا شوميز هادي سخيخنا، ها هي استعملنا، ها هي شي بحال هكا طويله، راها هابطه جوسكنا حتى لهنا. بونجور خديجه، بونجور حتى لهنا. لبستها مع هاد البونطالون بحال هكا، نوري لكم. هادو عاودو جاو، راه تقاداو وعاود جبناهم. سلام سلام لاله مباركه، كي دايره؟ بخير، منورين حتى حنايا بكم كاملين، بكم كاملين. ارقام واتصالات والطيات بالعربيه. داكور اسماء، داكور مدام اسماء. عاود جبناهم هادو، عاود تحت الطلب ديال لي كليون ديالنا. ها هما هاد لا شوميز هادي هكا، راه كاينه في لي طاي، فيها طاي 1 طاي 2 طاي 3 اي طاي 4. كتبدا من 40، يعني كتلبس من 40. سلام خديجه، يعني كتلبس من 40 حتى 48 ياك. فيها دوطخ كولور، انا غنلبسهم لكم تشوفوهم لبوسين احسن. والبونطالون هادو راه فيهم هاد الديتاي هنا ديال شواروفسكي وديال ان بو دو كوير هنايا. جو سوي اون كليونت دو كازا. مرحبا لاله خديجه، مرحبا بك. هذا كيبدا من لي طاي ديال البونطالون من 42 حتى 52. هذا حتى 52 كيجي سخيخن حتى هو، راه ديال الخدمه وديال هاد لا سيزون. شوف ديالو راه غزال لا ماتيير ديالو. جو سوي اون كليون. مرحبا لاله خديجه. في هذا ديتاي هنايا في هذا الجيبات فوالا. وكاين هذا لا شوميز، غادي نلبس لكم لي كولور ديالها كاملين باش هكا يبان لكم، يبانوا لكم البوسين احسن. اورانج شي حمر، اورانج غزال. Oui, c'est plutôt c'est un orange un peu foncé, hein, avec de petits détails, des boutons en doré, c'est-à-dire qui sont vraiment assortis. La coupe d'hielo, bon, c'est une coupe un tout petit peu évasée, longue, c'est-à-dire c'est des cache-fesses. Voilà, tout à fait. Son prix? فيهم ثقات هنايا وفيهم جويبات بحال Voilà, هكا avec des petites poches qui sont à côté. C'est pour mettre un peu de monnaie, hein, c'est plus de ça. وفيهم هذا الديتاي هنايا. سلام وليفري محمديه. وي كنصيفطو بارتو او ماروك في كلشي. انا لبست لكم دوطخ كولور باش ما نزيدش. غادي نرجع بان تنليفريو بارتو ماروك، تنديروا ليفريزون باغ امانه. بالنسبه للناس اللي باغيين شي ترونسبور واحد اخر ما كاين حتى شي مشكل، مي باغ امانه تيكون كونتر رومبورسمون. مي باغ كونتر في غزاله ولا في اللوكس ولا شي حاجه تيكون خصكم تصيفطوا الفلوس عاد تنصيفطوا لا ليفريزون باش نكونوا واضحين ياك. بالنسبه نرجع للبنطالون، هذا البنطالون راه بزاف ديال لي دوموند جاوني عليهم، وبغيت غير نقول للناس بان كانوا جاو من مورا 50 و 52 و 48. الا كانوا تيتفرجوا فيه راه عاودوا جاو. تيدير لو بري ديالو 400 درهم، 400 درهم، 8000 ريال. تيبدا من القياسات ديالهم من 40 تقدر تلبس 40
حتى ل 52 وصلت ل 52 كيف ما قلت لكم بالنسبه لهذا. وبالنسبه بالنسبه نوريكم دوطخ موديل على ما تجي نوريكم دوطخ كولور في لا شوميز فيست اللي لبسات السيده. كاين هاد البنطالون هنا اون عرفت واش يكون واضح لكم واش يبان. هذا سي دو دان. وهنا بغيت نقول لكم بعد هاد لي بونطالون هادو هي ديال 400 درهم هي ديال 500 درهم. راه ما تيتبدلش اللون ديالهم، النوار ديالهم فونسي وتيبقى مع التصبين ولا كل شيء تيبقى حتى 3 4 سنين تيبقى ميم كولور. بيان سور الا ما درتيوش ليه جابي ياك Ce qu'on appelle صبن ورد au jargon marocain. خاص البنوغه تتبقى لا فورم ديالو هي لا فورم ديالو، يعني ما تيتبدلوا ما والو. وبالنسبه للناس اللي مجربينهم ما شاء الله بون كوراج اي بون كونتياسيون. ميرسي بوكو مدام فوزيه. بالنسبه للناس اللي مجربينهم يقدروا يعطيوكم لي كومونتير دابا يعلقوا على هاد لي زارتيكل ديال لي بانطالون ويشوفوهم كيفاش داير، يقولوا لكم كيفاش دايرين. حقيقه الطوب وكلشي تيشكر ليا فيهم اللي دائما تياخذوا من عندنا تياخذوا من كادين كيب لي بانطالون توجور تيشكروا فيهم لا فيريتي. حقيقه تيشكروا فيهم كما قلت لك. الناس الا الناس متبعيني واخدين السراول يقولوها لهم دابا يكتبوا الكومونتير عليهم باش الناس تشوف. كيف ما قلت لكم هذا اون فيه شويه ديال شواغوفسكي هنا في الجنيه ومن اللور Du crépon. المهم نتوما عارفين لا ماتيير باش اللي تنجي فيها اللي فيها السراو ميم ماتيير. سلام ليلى. كيف ما قلت لكم هذا ديال الدا تيدير 500 درهم 500 درهم. هاد لا ماركه هادي شويه غاليه مي زوينه بزاف في اللبسه ديالها مريحه في كل شيء. C'est-à-dire la face, c'est-à-dire en face, s'il est en daim et derrière, c'est notre tissu, hein, c'est ça. C'est ça, exactement. Très bien. Et avec, c'est-à-dire avec une bordure en strass, hein. Très joli modèle. جيسبر يكون واضح. ما عرفتي دابا هاد لا سيزون هادي هي ديال الكوير وديال الدم فريمون وديال لي كارو. Je peux vous poser une question. شحال كتكون الوقت باش pour choisir un modèle? Ça vous prend combien de temps? Ça dit pour choisir un modèle, par exemple un pantalon comme ça, il vous faut combien de temps? 3 jours. Ah bon? Ça dit pour choisir un pantalon, il faut 3 jours. Eh ben, انا بعدا تنجي نازل لي موديل 3 4 جور بعد مرات 6 5 جور. Mais ça se voit que la finition elle est très belle. Bon, j'étais. باش كنصا نقدر نجيب لكم شي حاجه زوينه نزكتهم. كيف ما قلت لكم هادو تيديو 500 درهم 500 درهم. لاطاي ديالهم تتبدا من 42 حتى ل 48. مي 42 حتى تلبس ل 40 و 48 تقدر تلبس ل 50 حيت هما تيتيراو. سا ديبون كيفاش الواحد باغي يلبسهم. بون غندوز دوطخ كولور. Et c'est parti. وندوزو لهاد لا كولور الاخرى هاد لو فيغ Ça moutarde. لو فيغ Vert moutarde. Ouais. Fait 2 couleurs. سي اون كولور لي غزاله في اللبسه البنت هذيك في النهار هي والغونج جادور. انا بعد فيها لي حشات بحال هكا وكتجي بحال هكا في اللبسه. لا طاي لبست كبيره راه صغيره شويه وهذيك بيبرو. هذه طاي 3 بيان. C'est le même modèle, yeah. لو ميم موديل. C'est le même modèle, bon, ça d'ailleurs ça se voit. لي Ouais. كولور اللي مختلفين. Mais moi je préfère plus celle-là que l'orange. L'orange elle est plus attractive. Mais moi je préfère celle-là. Bon, ça dépend, chacun ses goûts, hein. داكوغ شاكان كل واحد والذوق ديالو كما كنقول لكم ديما الاذواق ولا تناقش كل ذوق. شفتوا كي كتجي في اللبسه شي واضح. Voilà, là, bah, c'est très joli, hein. Sincèrement, c'est très joli. شي البنيته كتجي بحال هكا في اليدات. تري جولي. ميرسي فوزيه. ميرسي فوزيه. Eh, merci pour moi aussi, parce que moi je dis si, tiens, on dit que merci, on dit que c'est très joli, on dit merci. ميرسي بوكو. ميرسي لكم كاملين. شاك تجي راه كيكون فيها 4 ديال لي طاي كتلبس من 40 حتى ل 48. فيها طاي 1 وطاي 2 وطاي 3 وطاي 4. اوكي هانتوما نمشي نلبس لكم لون اخر كون صا غيبان لكم حسن الا وريتو لكم هكا. Seulement. سلام.
بون كيف ما قلت لكم اليوم سبيسيال ما يمكنليش نبقى نلبس ونعاود في صبعي. بونسوار ما بال، بونسوار لكم كاملين. بون كيف ما قلت كيف هذا اللي كانت لابسه السيده، انا غادي نقرب لكم باش تشوفوا التوب ديالو بحال امبريمي مي زوين، لا فيريتي زوين. دايوغ تبارك الله اليوم واخا باقي ما بديناش لايف لا والو، دخلوا مي كليون لقاوه محطوط تبارك الله خداوه. باش نقول لكم خداو لي كولور فيهم ما قلت لكم. Très très joli, hein. C'est un très joli modèle. Je vois que avec des petites pochettes. اللون الاخر Vous avez d'autres couleurs? هما يجيبوا لي اللون الاخر. كيف ما قلت لكم هذا الموديل هذا تيبدا من فيه 4 كولور، فيه النوار البيج هاد فيرميتارد وفيه لورانج. تيبدا من طاي 1 حتى طاي 4 يعني مولات 40 غادي يجيها شويه اوفر سايز. وبالنسبه ل 42 جولي سكو با ميرسي بوكو ليلى ميرسي. غادي نرجع لا كولور ديالها وغادي تشوف يمكن يلا تحتي باللايف. Nadir, tous vos articles, je suis toujours satisfaite. Merci beaucoup, Madame Khadija. كيف ما قلت لكم فيها 4 كولور وطاي 48 طاي 4 تلبس ماكسيموم 48 ما تتلبسش 50 يعني من 40 ل 48 كما قلت لكم. غادي نوريكم لون اخر راهي سامبل جات من اللور. من هنا في هاد لي بتي بوطون اون دور. سامحونا اليوم غادي نكونوا شويه ان روتار، ما نوريكمش دغيا لي زارتيكل باسكو ما غاديش نلبس، ما نقدرش نلبس رابيدمون. داكشي علاش غادي نكونوا شويه ثقال. سامحونا على لو روتار. Voilà, درتو معايا 1 heure de temps pour je travaille pour 1 heure de temps. Je vais pas rester plus qu'1 heure de temps, hein. لا سي 1 heure. Non, c'est 1 heure de On va temps. respecter une Voilà, c'est 1 heure de temps. لو بري تتسولنا على لو بري ديال هذه سي 500 درهم 500 درهم 10,000 ريال. اكزاكتومون 10,000 ريال. 10,000 ريال. 50,000 francs. بالفرنك bien sûr, il faut donner un maximum de références. صوتين هاد اللون الاخر حتى هو هذا الزيتي يجي شحال من هكا. C'est couleur tabac. نقولوا دابا مي انا كيبان لي بحال الزويتي بحال هكا. Hein? C'est une couleur tabac. شحال البنات كي تجي تجي بحال من هكا. كما قلت لكم البنات تتلبس من 42. جي روسي ما كوموند جو سوي ساتيسفيت ميرسي سيمون. نتمنى تكونوا كاملين زعما نكونوا راه في المستوى معكم بالصحة والراحة. صحتكم الصحه والراحه سيدي. C'était pour femme, monsieur Simo. C'était pour femme. Pour sa femme. والله في مراتك. برافو لو عليك. ديرنيير لايف مهدي شوفي كي تجي ها هو في هاد الكول من هنا، في هاد الضيفات هكا، في هاد لي بوطون هكا وفي هنا. غادي نوريكم لا كولور الرابعه ديالها هي النوار. كيف ما عرفتي السلام انت فين كاينه؟ انا كاينه في اكادير كما قلنا لكم اكادير واما سينون كازا. امبوسيبل حبيب امبوسيبل باسكو التليفون هو قدامي حبيبه ما وصلني حتى شي ميساج. يمكن درتيه غلط. انا نعطيك النيميرو التليفون وصيفط لي ميساج وشوفوا واش ما نجاوبكش واخا انا اون لايف كاينه السيده اللي تجاوب سير بلاص قدامي. كيف ما قلت لك 06 66 11 00 02 06 66 11 00 02. Alors, je répète le numéro de téléphone. Pour passer votre commande, vous faites un screenshot. Ça veut dire capture d'écran. Faites le 06 66 00 02. Je répète, le 06 66 11 00 02. Au départ, j'ai oublié un 11. Hein. كيف ما قلت لكم اي واحد عجبته شي ارتيكل يسكرينيها ويصيفطها لنا باغ واتساب. سي 06 66
11 0002. كيف ما قلت لكم امبوسيبل ما جاوبوش شي واحد، لان الواتساب انني مكلفه به. وبغيت على هاد النظره هذه بغيت نقول لكم على لا غومارك، بغيت نقول لكم واحد الحاجه، لان الناس كاملين اللي داروا لي لا كوموند لا سيمين ديرنيير راه يلا غادي توصلهم ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد لا سيمين، باسكو فيو كنت مريضه وانني اللي تنفيريفي لي كوموند كاملين تيدوزوا على يديا. سامحونا على هاد لو روطار، راكم راه اصلا راه كلكم الاكثر اللي ديالكم عيطتوا ليا وعرفتوني بانني كنت مريضه. راه ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد لا سيمين غادي يوصلوكم. ميرسي بوكو على تسنيتوني وتتشجعوني وكلشي قال لي ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا مدام. ميرسي بوكو من هذا النيت. بغيت نشكركم على التفاعل ديالكم، وجاوني دوطخ كوموند وان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله الرحمن الرحيم نهار الاثنين كلشي عندنا غادي نجمعوه غدا، وكلشي نهار ان شاء الله الرحمن الرحيم نهار الاثنين غادي نصيفطوهم باش يوصلوهم نهار الثلاث ان شاء الله الرحمن الرحيم. امين سي محمد امين. وبالنسبه لسي محمد افيكتيفمون غير سكريني وصيفط ان شاء الله الرحمن الرحيم توصلك الامانه بحال اللي وصلتك لا ديريير فوا. وقبيله طلعت مدام خديجه ديال كازا. السلام عليكم مدام خديجه، بغيت نقول لك توحشناك وكليونت فيدال اللي دائما من نهار فاش بدينا دائما تاخذ دايوغ الا جات الاكادير تجي عندنا. مرحبا بك مدام خديجه، وسينو تنصيفط لها مرحبا بك. تبارك الله ما كليونت راه كاينين تبارك الله بزاف في جميع البلدان ديال المغرب الحمد لله، وكل شيء تيسول فيا وميرسي بوكو تنشكركم بزاف. بون كيما قلت لكم كاين لو نوار، كاينين 4 كولور، ولو نوار بيان سور دائما تيبقى شريف وتيمكن لكم تلبسوه على شكل اون فيست. يقدر تلبسوه على شكل شوميز، تقدروا تلبسوه على شكل اون فيست كيف ما قلت لكم. بون ندوزو دوطخ موديل. Alors, il y en a 4 modèles, il y a 4 couleurs في هذا ياك. ندوزو لهاد لو بيل هذا الغزال الزوين اللي انا عجبني، انا جاني زوين غزال. في هاد لو ديتاي من هنا انا في اللبسه البنات راقي في اللبسه ديالها، في هاد لو ديتاي من هنا وفي هاد بحال هكا. المهم شي ديتايات زوينين غزالين توب. ميرسي مهدي. كيجي بحال هكا Avec des strass, c'est ça, hein? يجي موزون بيان لي ستراس. التلبيسه ديالو راقيه يجي بحال هكا. انا باقي لابسه مع لو ميم بونطالون ديال كبيره. Il est en laine? Il est en laine? Oui, 100% laine. Oui. Et par contre, le modèle هذا تلبس لي بيتيت تاي، تلبس من 36 38 40 ماكسيموم 42. 44 تجيها مولان بحال اللي لابساها السيده بحال هكا. اللي باغي يجيه مفخفخ غادي اللي يجي واسع شويه سي انتر 38 36 اي 42 44 ماكسيموم. هذا لو موديل هذا فيه دو كولور، غادي نجيب لكم اللون الثاني باش تشوفوا دي كولور لي فيه. انا لبس لكم اللون الثاني. شفتوا البنات فيه كيبري بحال هكا. اللي بغى يلبسوا مع هذا ممكن يلبسوا مع هذا. غنوريكم اللي كيلبس هذا محلول. شفتوا كي تيجي هكا. En fait, c'est une chemise veste, c'est ça, hein? سي سا. C'est une chemise veste. Très chic. كيجي في اللبسه ديالو سورتو الكحل تيجي شبيح. مع هاد البونكاستيك البري. لبسي مع سيمون اللي باغي يجي. سينو غنلبسو مع هاد لو جيلي اللي بغا يلبسو مع هاد الجيلي. شفتو هاد الجيلي اللي فيها لي طايط هنا كيجي بحال هكا. اللي بغا يخليه محلول يخليه، اللي بغا يستو يستو. نقول لكم ديما الأخوان نتوما شفتو كيبان بحال هكا. فيه كيبان بحال هكا. شفتو كي تيجي البنات. انا لبست لكم اللون الاخر. البنات بغيت نقول لكم بالنسبه للناس اللي تيسولوني على لي جيلي، بغيت نجي عندكم ممكن العنوان. مادام كيف ما قلت لك العنوان كاين حنا في زنقه في الحومه سميتها بوتشاكات زنقه فاس، هي نفسها مولاي عبد الله. بور ايفيتي الا خفتي تلفي غادي تصيفطي لنا باغ واتساب 06 66 11 0002 وكتبي لنا فين هو العنوان، غنصيفط لك لوكاليزاسيون حبيبه. ومرحبا بك، مرحبا بالجميع. وبالنسبه للناس اللي خارج من اكادير غنصيفطوا باغ امانه كما قلت لكم. يسفي جوست
سكريني ولا فوتو اللي بغيتيو وتعطوني لا طاي ديالها وغادي نصيفط لكم. سي 06 66 11 0002. تنأكد وتنعاود نأكد. بالنسبه للناس جاوني بزاف ديال لو دوموند تبارك الله على هذا لو جيلي هذا، مي هذا دوطخ موديل. اخر مره وريتكم اللي قبل من اخر مره دايوغ تبارك الله ما بقاوش، بقاو كي بيسي وحده ولا جوج. كان عامر هنا بلي بير. هذا راه ديسكري، هذا جوست فيه لو كول وفيه في التحت. هذا قصير مي كاين الطويل ديالو، كاين الطويل ديالو لي طاي ديالهم من 38 حتى ل 50. يعني اي واحد بغى شي حاجه يسكرينيها ونصيفطها له. سينو اللي باغي يجي يقيس مرحبا به. كيف ما قلت لكم هذا تيتلبس مع الكلاس مع السبور. في الحقيقه الله كرون طاي وصلت حتى 50 ماكسيموم 50 مدام ليلى حتى 50. كيف ما قلت لكم تبارك الله ما شاء الله ما كاينش اللي ما خداش هاد، ولكن ما تنجيبش كما قلت لكم، ما تنجيبش كلشي موديل واحد، راه تنبدل لو موديل باش ما يلبسش كلشي بحال باسكو جو سوي كونتر نخرج في اكادير ونلقى كلشي لابس كلشي بحال فوتوكوبي. يعني تنجيبوا لا كونتيتي اللي محدوده، تنأكد عليكم تنجيبوا لا كونتيتي اللي محدوده اللي غادي نليفريو فيها اوغ اكادير. وبيان سور حتى في كازا تيجيبوا فيها، حتى في كازا عندهم الكونتيتي ليميتي باش كوم سا ما يلبسش كلشي. ودائما تنحاولوا نبدلوا لي موديل، تنحاولوا نبدلوا لو ستيل، تنحاولوا نبدلوا فورنيسور باش كوم سا يبقى دائما داكشي معزول، ما تكونش السلعه مطليه، فهمتي؟ لان منين تتخرج تلقى كلشي ما عرفت انا هذا هكا تنخدم امونا لي بان باش كوم سا ماشي كلشي يلبس بحال. وسورتو حنا عندنا هنا في اكادير ما يمكنش اكادير صغيره تمشي شي قهوه تمشي شي ريستورون تمشي شي كافي، فهمتي؟ المهم وكلشي كل لابس بحال ما عندها حتى شي معنى. يعني انا جو بريفير يكون جوست انت نجيب جوست القياس باش تبقى نتوما فهمتوني بيان دي. داكشي اللي كاين اما السلعه ملي تكون كلشي لابسها ما تبقاش عندها اون فالور، ما تبقاش القيمه ديالها كما قلت لكم. نفكركم لو بري ديال هاد لا فيست باش هاد لو جيلي دودون، ولكن الدودونه ديالها رقيقه. باش نقول لكم فريمون بالنسبه لي اوبيز ولا فهمتي اللي غليوده وداكشي راه ما تيجيهاش من فوق، فريمون رقيق. لو بري ديالو القصير لو بري ديالو 600 درهم، والطويل لو بري ديالو 700 درهم. الصغير القصير 600 درهم، طويل 700 درهم. واش فيها طوال؟ لا فيها طوال ب 700 درهم تيديروا، وفيها بلي طاي من 40 من طاي واحد حتى طاي 50. اللي بغى شي طاي غادي يلقاها ان شاء الله الرحمن الرحيم. راه تنديروا دي فوق من 50 لان هادشي باش معروفه سيرتو في اكادير. تنجيبوا لي غران طاي فريمون لي غران طاي. كاين عندنا دي زارتيكل اللي واصلين حتى ل 56 60 دايوغ 62. دايوغ دابا نوريكم واحد لي بو اللي فريمون اوفر سايز باش اللي باغي يلبس ما تبقاش عنده مشكله كلشي يلبس. وبالنسبه ندوزو لا كولور بلو روا اللي قلت لكم. نزيد هاد لا كولور هادي بواش هي بحال لون فيها لو ديتاي من هنا بحال هكا. يجي بحال هكا وزاد عرفتي فيها البنات داكشي اللي كيبغي بحال هكا وزاد. شتي كيجي هو نوريكم هكا هانتوما شوفوا لي ديتاي اللي قلت لكم. هو كيجي بحال هكا من اليديات لهكا. داكوغ ميرسي مهدي. كيجي بحال هكا. هذا البنات اللي عجبتها شي حاجه دير لها كابتشور ديكرو صيفطو في الرقم اللي كاين في لاباج. داكوغ هادو 300 درهم لو بري ديالهم. هادو 300 درهم 3000 ريال 300 درهم. داكوغ تقدروا تمشيو مع اموطو بحال هكا. اللي بغا يلبسو مع اموطو بغا يلبسو هكا. هانتوما بحال هكا
هذا الموديل هذا في المونطو هذا بعدا عنده لا فيست مونطو. فيست مونطو بالنسبه للناس اللي باغيين تريزور جولي trésor joli et belle couleur. بالنسبه للناس اللي تيمشيو للخدمه تيقدروا يمشيو به كوم ان فيست كوم يمشيو به مونطو فيست مونطو. شوف كي تيجي اللبسه ديال يجي بحال من هكا اللي بغا يلبسو فيست يلبسو يخليه محلول اللي بغا يلبسو يشدو يخليه نقولي كاين اللي غادي يلبسو كوم ان غادي يديروا لنا سانتور سانتيغ ديالنا لو بري ديال الجيلي سيل دو بلي مدام خديجه قالت لك لو بري ديال الجيلي الجيلي القصير 600 درهم، الجيلي الطويل 700 درهم. شفتوا البنات كي تيجي فيه هنا شويه د الكوير فيه هنا بحال بحال هذا بحال مبرة. بحال مبرة تيجي بحال من هكا عند تيكول هنايا واحد هنا فوق اللي بغى شوفوا اللي بغى يلبسو مع لي با يلبسو اللي بغى يلبسو مع ان بوطالون يلبسو كما كنقول لكم ديما هاد الوقت. C'est un très joli modèle, hein, avec le col, c'est un col Mao. C'est un col Mao. هو كيلبس تري Très très bien. Le لي طاي prix ديالو من 44 46 اي 48. لو بري ديالو سبيسيال راس العام غادي ندير لكم 700 درهم. Alors le prix il est exceptionnel, 700 dirhams pour les fêtes de fin d'année. Ça veut dire, il y en a pas beaucoup, hein, il y a que la pile bizarre. Quantité limitée. كانوا بكثر البنات كانوا بكثر. Mais c'est très joli, hein, c'est-à-dire fait trois souches. Il y a le daim, il y a le cuir et il y a le tissu. Modèle La matière exceptionnel. diallo. Exceptionnel. حاجه مزيان Ouais. ديسپونيبل سور كازا نقدروا كازا. نصيفطوا لكم سور كازا. لا في كازا ما كاينش هذا لو موديل. ديزولي مي في كازا ما كاينش ما كاينش هذا لو موديل. مي يمكن لينا نصيفط اي واحد بغى شي حاجه. مادام لبنى اي لي تروك اللي بغيتي سكرينيهم غنقدر نصيفطهم لك سور كازا تمشي تشوفيهم في كازا ان شاء الله. هي دوطخ كولور نو هاد لا كولور اللي كاينه نوار. دايوغ نوار دايما تيبقى شريه وتلبسه مع كلشي. ندوزو لدوطخ موديل. ديال لي بيكسل واخا بون نرجع لكم لي بونطالون. بالنسبه للناس بزاف ديال لي ميساج تيجيوني يبغاو يشوفوا لي بونطالون اللي حيت جاو عليهم وما بقاوش مي عاوتاني رجعوا. غادي نقول لكم هاهما جاو. الحمد لله بعدا الحمد لله ربي ما تيحشمنيش معاكم. الحمد لله تدخلني سلعه واخا ديفيسيل باش تدخل في هاد سدان حلان باقيه في 46. يا لا مادام لبنى دابا بوغ لانستون كاينه في 46 مادام لبنى. تيكون عندي لي ميساج بزاف. الله يعطيك الصحه. صيفط لي باغ واتساب Screenshot. اسكريني لارتيكل وصيفط لي غادي نصيفط لك. راه كيما قلت لكم تنديروا لا ليفرزون باغ امانه 46 كاينه موجوده دابا. وكيف ما قلت لك ونهار 3 ان شاء الله الرحمن الرحيم توصلك لا كوموند. Alors je vous rappelle le numéro pour WhatsApp, c'est le 06 66 11 0002. Je répète, le 06 66 11 0002. Vous faites un screenshot ou capture d'écran et vous envoyez le produit Celebrity et sur place ils vont vous répondre. بون نرجعوا لهاد البنطالون جيسبر يكون باين لكم مزيان. جو واش يبان لهم مزيان. شوفوا لارتيكل هاد الديتاي اللي كاين هنايا فيها بحال هنا بحال خياطه بغودي ما جو سي با. وهنا شواغوفسكي هذا فيها مورسو ديال بغودي ومورسو ديال شواغوفسكي 3 بارتي. لو بري ديال بعدا لا طاي ديالو تتبدا من 42 من 42 حتى 52. وبالنسبه لو بري ديالو هذا بعدا طاي دغوا راه ماشي سليم. هذا راه دغوا. بالنسبه للناس اللي تيسولوني على لي بونطالون دغوا هذا راه دغوا. هو هذا لو موديل هذا راه دغوا. هذا لو موديل دغوا كيف ما قلت لكم. لو بري ديالو 400 درهم 400 درهم. بون غادي ندوزو دوطخ موديل بالنسبه للناس اللي تيطلبوا البيك سايز.
راه وصل هاد البول هذا وصل حتى ل 64 تيقدر يلبس. كي يجي واسع مناسب حتى للحملات. انا ديما كنقول لجميع الناس، كنفكر جميع الناس بالنسبه للناس اللي كيكونوا عامرين شويه، وبالنسبه للناس اللي كيلبسوا الواسع يبغي يديروا كوم اون غوب يقدر يديروا افيك لي با يبغي يديروا هكا افيك بونطالون يديروا. شتي كي كتجي مع لي با ولي بوت فوالا الموديل هذا كيلبس مع هذا الموديل غزال هذا. شوفوا سخيخ كلهم من الداخل، شفتوا كله مبطل، كله سخيخ بحال اللي فيه الفوق. يقدر يتلبس مع لي با ولي بوت، وبيان يتلبس مع بونطالون ولي بوت، وبيان كل واحد كيفاش غيقدر يلبسو. هادو البنات كيبقاو شحال الثمن؟ 580 درهم. هادو داروا فيهم بروموسيون بون بري. وهاد لا توني هادي شحال؟ 400 درهم. هادي كتبقى ب 400 درهم البنات. لي طاي اللي كاينين الله يخليك في هادو كاينين فيهم من 48 ل 62 من 48 حتى 62 من 48 64. 64 Jusqu'à 64. 64 تبارك الله. 64. Ça, c'est pour c'est spécial grand, et un grand, et un plus un grand, une grande taille. Voilà. وبيان كلشي يلبس. Ça veut comme si ياخد وبيان سميتو. اللي كاين اللي كيبغي يلبس واسع ميم سي لا ما سميتو يقدر كاين اللي يلبس تيبغي يلبس واسع. C'est aussi pour les femmes enceintes, hein. مدينه من فضلك حنا اكادير، مدينه اكادير مدينة أكادير. وتشكات انت لي فام اونسانت يقدروا يلبسوها. انتما جوسكا اللي عندهم كاع 9 الشهر يقدروا يلبسوها. لبس من دوطخ موديل. هذا يبقى ب 580. هاكا كملي معاهم لي بوط. Ça veut dire, actuellement, c'est-à-dire, le magasin il est situé sur Agadir, mais il livre sur tout le Maroc. Il y a من طنجة للقويرة. Il n'y a pas de problème, il faut juste faire un screenshot sur le produit que vous voulez et envoyer ça sur le 06 66 11 0002. Je répète, le 06 66 11 0002. s'il te plaît la taille que tu portes. مدام سناء ديال هاد لاغوب تتقول لي واش ديال لاغوب ولا ديال البول جو سي با. المهم نرجعوا لهاد لي بوتين. هاد لي بوتين راه فيهم بروموسيون نورمالمون 600 درهم، راه درنا لهم لا ديرنيير فوا 500 درهم. راه بقات لا كونتيتي قليله، راه باقي غزالك سيوا. ميرسي بوكو، شكرا جزيلا، مرحبا بكم كاملين. كيف ما قلت لك هذا راه باقي فيه نوار كيلكو بوينتور. لي بوينتور تيبدا من 36 حتى ل 40. دابا راه اون بروموسيون. نون لا تونيك نوار سيل تي بلي دو لا دام. مدام هذيك اللي كنت لابسه مدام La taille ديالها, la taille ديالها. سي جو بونس سي 52 حيت هي بغات تلبسها واسعه باش كومسا نبينوا للناس. سي 52 ولا 54 اللي كانت لابسه. غير دابا نسولها. كيف ما قلت لكم هذا راه اون بروموسيون دابا من هنا كيلكو جور، يعني من هنا لا فان دو موا، وغادي يرجع لو بري ديالو ان شاء الله. حنا رايحين انيسيال الا بقاو لان اصلا ما بقاوش بزاف. كيف ما قلت لكم سي 500 درهم فيه هذا البلون وفيه النوار. طيب الا كتهضر على هذا الا كنت السيده الا كنت مادام الا كنتي تهضري على هذا كما قلت لك 50 52 54 هذا ياك. وغادي ندوز هاد لي زيسبا هادو ب 600 درهم. اللي عجبتو شي حاجه يدير لها سكرين ويصيفطها لنا كسيوه واش فيها لي طي اللي لابسه. حبيبه فيها لي طي. هاد الكسيوه اللي لابسه باديه من 42 حتى 48 وفيها دو كولور. انا غادي نلبس لكم دوطخ كولور غادي نلبسها لكم الى اون بلو. بون هادي فيغ شنو هذا فيغ بوتي. C'est un verre bouteille
il va vers le bleu. وي سي سا C'est un verre bouteille bleue. المهم تري جولي كولور Ouais. هاد لا كولور ما عرفتش واش بان لكم ولا لا. Ah. نرجعوا لهاد لي زيسبا من 36 ل 40. لو بري ديالها 600 درهم 12000 ريال. تري جولي. 12 ريال هذا هي 60000 فرنك. بون ندوزو دوطخ موديل. وباقيين في هادو ممكن توقفي نشوفوها مزيان. عطيني هي ملبوسه نوريها. هادي داكو ها هي مدام شفتيها شفتو تجي شحال من هكا هانتوما فيها هاد لي ديتاي هنا وفيها هاد لي ديتاي اللي جا معطل البنات راه كيخلي لو لايف كيبقى مسجل في سور يوتيوب تا كاع يسالي لو لايف ودخلوا شوفوا على خاطركم اللي عجبتكم سكرينيوها وصيفطوها في الرقم اللي كاين سور لاباج. كاين هذا حتى هو كيلبس كبير من 44 ل 48. من 44 ل 48 سخيخن البنات سخيخن ديال وقت البرد تقدر تلبسو غير هكا. عرفتي الجيب تلبسو غير مع البونطالون اللي تلبس مع ان جيلي وبيان هذا شوفوا الجيلي احسن. تلبس مع الجيلي البنات. كاين لي جيلي طوال يقدر يتلبس مع الثمن ديال الكسيوه. الكسيوه مثلا انا غادي نرجع لها كاينين لي جيلي طوال ما جبناش لي جيلي طوال. دونك كاين لي جيلي طوال اللي كاينين حتى لهنا حتى لهنا حتى للركبه يتلبسوا معاها ديال اللي بيلبسها مع ان جيلي قصير بحال هكا راه سخيخن ديال وبيان اللي باغي يلبسها مع جاكيت. انا نوريكم غزاله هاد الجاكيت هادي فنه كبيره عليك كبيره عليا شويه جوست لي بيك سايز. غزاله هادي. هاد لو موديل تيلبس جوست لي بيك سايز. هادي غزاله البنات. كانوا عندنا وسلام وجاونا عليهم لي كوموند لي دوموند فريمون تجي من هنا شوفوها كي تجي من اللور فيها كاع لي ستراس هنايا فيها لي ستراس هنا غزاله. Un très joli modèle. Hein. غزاله Ça c'est pour demi-saison. ديمي سيزون راه Demi-saison. En même temps, tu veux le porter l'hiver comme, bon, je dirais pas l'été, ouais, qu'en printemps. Demi-saison. شوفي تجي الثمن ديال هاد الجاكيت غادي ندير لهم بري سبيسيال شي بون بري ديال راس العام وديال هاد الناس الزوينين تا هو 100 درهم. هادي كتبقى ب 1000 درهم. لو ماكسيموم اللي نقدر ندير فيها ملي كما قلت لكم هذا لو موديل هذا عليه الطلب بزاف والحمد لله تيمشي لنا بزاف وكيف ما قلت لكم تيلبس جوست لي بيك سايز. بالنسبه للناس اللي دائما عندهم مشاكل ما تلقاوش لي طاي راه الحمد لله راه هذه دابا هذه راه طاي 50 تقدر تلبس حتى 54 فهمتي فريمون دي بيك سايز. تكون فيها بري سبيسيال. ندوزو لا نوتر موديل باش Alors pour rappel, qu'il y a un giveaway qui va le tirage au sort Diallo le 1er janvier 2022. Alors pour participer, il faut y aller vers la page de YouTube Kadin Keep. Qu'il y a la vidéo qui a l'image de Bahar. Vous abonnez à la chaîne, vous faites un like et vous partagez avec 3 personnes. En plus, un petit commentaire de gentillesse et le tirage au sort. C'est-à-dire là, vous aurez pour gagner le premier, il est un bon d'achat de 3000 dirhams ou un bon d'achat de 2000 dirhams. Et bonne chance à tout le monde. Le tirage au sort, il se fera, Inch'Allah, le 1er janvier, vers midi. بغيت نقول لكم ان عندي واحد لا كيستيون. تبارك الله عرفتي لي فيديو ديال لا فيديو دابا ملي تنحطها في الانستغرام تتوصل 500 600 700 فيو ولكن بالنسبه لليوتيوب ما تتخليوش بزاف ديال ما
ما عرفت ما فهمتش في السعوديه نتوما في السعوديه. المهم الا جات على خاطركم بليز دو بارطاج، ولا جات على خاطركم تخليو لي كومونتير باش كومسا نقدر ندير لكم حتى لايف في اليوتيوب. وكيف ما قلت لكم باش تقدروا تشاركوا في المسابقه راه كاينه المصداقيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. كلشي غادوز على ما بيديكم بان راه كاين غادي يكونوا جوج ديال الفائزين كما قلت لكم قسيمه شراء ماشي اسبيس مي قسيمه شراء من كادين كيب ديال الاول. الفائز الاول ب 3000 درهم والفائز الثاني قسيمه شراء ديال 2000 درهم. بون شانس للجميع. هادشي راه نقول لكم. بالنسبه لي بري ديال هاد لا روب هادي شحال قلنا فيها؟ شحال قلنا فيها؟ 650 يمكن 650 ما بقيتش عقلت مي 650 درهم جو بونس 650 درهم 13000 ريال. غادي نرجع لللايف في الاول ديالو حيت ما بقاوش عندي لي بري مي غادي نكونفيرمي بالنسبه للناس هنا تيبانوا لي بان الناس كومون بارتيسيبي. غادي تدخل مدام لبنى القناه ديال اليوتيوب كادين كيب والقناه اللي ابونيفو بعدا وديك الساعه ابري غادي يبان لك واحد لا فيديو فيها البحر راه فيها كلشي فيها لو ديتاي كيفاش لي ديمارش من الاول حتى الاخر. وتخلي بيان سور كومونتير لان في هذاك الكومونتير هو مناش غادي دو كل تيراج او سور. كل تيراج او سور كيف ما قلت لك. بالنسبه للسيده اللي بغات تشوف كيفاش لا روب تجي هاي كيفاش تجي لا تري جولي تري شيك. والصوره بالنسبه للناس اللي دايرين الحجاب الصوره انا بور مو Ah, mais c'est là pour tout le monde, hein, sans exception. Bon, deux autres ومن بعد غادي نعطيكم جو vous annonce une très bonne nouvelle مازال ما قالوها لكمش mais je vous l'annoncer après hein. في la fin je vous annonce une bonne nouvelle. اللي ان شاء الله نتمناو يدخلونا في هاد لاغيفاج ديال ميركودي ان شاء الله. ما بقاوش مي غادي يجيو. كيفاش الفوز؟ الفوز جيتي فينا تبارك الله ميرسي. ابتسام. شوفوا البنات هذا كنبقاو ديما في لي بيك ياك ديال من 48 ل 50 60. هانتوما شحال كيجي وساع البنات. هذا غير طاي واحد تبارك الله وازن طاي بزاف. واحد يتلبس مع انجيلي كما كنقول لكم البنات اللي بغى يلبسها مع الجيلي يلبسها، اللي بغى يلبسها مع شويه ما نقول هانتوما شفتوا مع الجيلي بحال هكا او بيان بوحدو اللي بغى يلبسو بوحدو بحال هكا يلبسو فيه لي طاي داكو فيه لي طاي لي طاي من 48 ل 60. من 48 ل 60 ولو بري 450 هذا كيبقى ب 450 درهم البنات. مي شي حاجه غزاله. ندوزو لنا موديل. بالنسبه للبنات راه كادين كيتجيب جوست لا رود كار مي باغ كونطخ ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تدير لكم كادين كيب اوتليت غادي يكونوا فيها لي بري رخاص ان شاء الله الرحمن الرحيم. يكون لي تروك اللي تيشيطوا من كادين كيب غادي ندير لكم في الاوتليت. وعرفتوا بان الاوتليت ما تيكونش فيه لي طاي وداكشي. المهم ديك الساعه تيكونوا فيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للناس اللي ما قاداش تشري بهاد الاثمنه غادي تشري من الاوتليت ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي ندوز لواحد لو موديل اللي تري جولي. هو هذا فيه افي كوير، هو ماشي كوير مي فيه الافي كوير ديال السروال. كنتمنى يكون واضح لكم. راه في التصبين في كلشي راه ما تيخسرش غارونتي ما تيخسرش. تيبدا من 42 حتى 48 ومن اللور ما فيه حتى شي موتيف سامبل نوار سامبل. باغ فيه جويبات مسدودين هذا بون غير الديزاين ديالو بحال هكا كيف ما قلت لكم. وفيه افي كوير وفيه شواغوفسكي. دائما كاينه ان بيتيت توش دائما. كادين كيب هي دي باش معروفه دائما كاين واحد التيت توش بحال دابا شتي هذه لابساها ولا بدا تلقى فيها شي حاجه. انا بور موا هذيك اللي تتزين لارتيكل كيف ما قلت لكم تنجيبو سامبل ولكن ولا بدا تكون فيه شي حاجه شي توش باش تكون مغايره على لي زارتيكل العاديين اللي تيتباعوا بارتو. كيف ما قلت لكم هذا البونطالون هذا باغ هذا البونطالون هذا تديك 500 درهم 500 درهم كل ماركه بشحال تتباع باش نكونوا واضحين. وكيف ما قلت لكم اللي باغي رخيص راه غادي نحلو ان شاء الله الرحمن الرحيم
الاوتلت ديال كادين كيب، وديك الساعات غادي يكون فيه لي زارتيكل سولدي، لي زارتيكل موان شير. مي وي Alors vous avez annoncé la moitié ديال الخبار. Hein? Vous avez annoncé la moitié Oui. Vous avez annoncé une moitié. Ça veut Une dire moitié. il y aura un magasin outlet. Alors le magasin outlet, هو اللي actuellement fait هو اللي فيه كاين دابا actuellement فيه كادين كيب اللي rue de Fer. هيولي en outlet. Mais par contre le déplacement ديال le magasin كادين كيب, il va se faire Sonama. يعني juste à côté de lycée français. Après on va vous faire une belle نعطيكم واحد une image ديالو باش نعطيكم la localisation ديالو et tout. Ça va être ان شاء الله quelque chose de grandiose. ان شاء الله. مادام انزا ابتسام قالت لنا كادين كيب ايديغال لا هوت كار ايفيكتيف اكزاكتومون تحطي فيها نيشان. خصنا دائما كادين كيب دائما سي لا هوت كار. داكشي علاش لي بري عندنا شويه طالعين مي بارابور راه مزيان لي بري ديالهم رابور كاليتي بري راه زوينه ما عندي ما نقول عليها. فريمون الاثمنه تيكونوا مدروسين مزيان ولي زارتيكل تيكونوا مدروسين مزيان عاد تنعطيو الثمن. كما قلت لكم اي واحد بغى شي حاجه يسكرينيها ويصيفطها لنا باغ واتساب بالنسبه للناس اللي اور اكادير. وبغيت نهضر لكم على واحد النقطه، هو بان الناس بزاف ملي تندير اللايف تيكونوا خداو في لونسيير كوليكسيون اللي دوزتها لا سيمين دارنيير، تيجيو تيبغيو يبدلوها ملي تيبان لهم دوطخ موديل تيبغيو يبدلوها. غير بغيت نعلمكم كاملين الله يخليكم راه الناس مي كليونط فيدال راه توجور تيعرفوني راه شونج نديرو على 2 جور يومين. غير بالنسبه للناس الجداد اللي ما عارفينش لو ريغلومون سي توجور يومين. بالنسبه للناس اللي داخل الاكادير دائما توجور يومين. وبالنسبه للناس اللي خارج من اكادير قبل ما تنصيفط لهم لا ليفريزون تيشوفوا القياس ديال الموش اكزاكت كلشي اون جينيرال الحمد لله ما تلقاو حتى شي مشاكل في لا ليفريزون. كلشي تجي قدو السلعه الحمد لله. هذا من فضل من عند الله سبحانه وتعالى كيف ما قلت لكم. وبالنسبه للناس ديال اكادير عافاكم خصكم تفهمونا بان راه تنديروا الشونج على يومين. ما يمكنناش ناخذوا لارتيكل من بعد يومين لان دي فوا ما تتبقاش لارتيكل وتيتصبروا ترجع ما يمكنش. داكشي تنعطيو يومين. وبالنسبه لا ريزيرفاسيون كاينين الناس اللي تيقول لك خليو ليا تيسكرينيو تيصيفطوا لنا ميساج تيقول لك خلي ليا لارتيكل تنخليو ليهم. مي ابري ملي تيجيو اما شويه تيبدلوا رايهم ما يمكنش لينا. عافاك اللي غادي يصيفط لينا يكون متاكد من لا كوموند ديالو. راه الناس تيعرفوني مزيان بانني ما تنخسر حتى شي واحد خاطرو. اصلا راه الكلينات ديالي كلهم عارفين ما تنخسر حتى شي واحد خاطرو. مي نتوما خصكم تقدروا الموقف وبان ما يمكنش ديري لا ريزيرفاسيون وواحد اخر باغيها. كيف ما قلت لكم لا كونتيتي تنجيبها محدوده يعني دغيا لي طاي تيمشيو. يعني الله يخليكم خصكم تفهمونا بان اللي باغي شي حاجه يسكرينيها ويصيفطها واللي ما باغيهاش تيكون باغي عادي يصيفط باش كومسا ما نتحاشم مع حتى شي واحد. ماشي انت مغيزيرفي ليا لارتيكل وما خديتيهاش وواحد اخر باغي لارتيكل وانا تنقول له ما كايناش. فريمون تحطوني في واحد الموقف حاجه بحال سبقت شي على شي. ما بقيتش ندخل في هاد الديتاي. دابا تنطلب منكم اللي باغي يصيفط تيكون متاكد من لا كوموند ديالو مرحبا به. واللي مازال متاكد يخلي تتاكد على خاطر. دونك توت لي فاصون احنا راه اللايف تنديرو ما تيكونوش بزاف ديال لي في في الاول مي ابري تبارك الله تيوصلوا 600 700 الف في. يعني الناس كاملين تتفرج فينا وتيشوفوا لا كوليكسيون بالليل. ما تنبغيوش نديروها معطل لان في كل واحد الظروف ديالو. دون سو كا تنفضلوا بانه يكون انريجستري والناس تفرج فيه ابري وتفرج فيه على خاطرها. مي اي واحد بغى شي حاجه في داك الليله نيت يصيفط لنا على حتى لي طاي. ما تيبقاوش عندنا لي طاي باش ما نتحاشموا مع حتى شي حد. مي كما قلت لكم الا كان ايفيكتيفمون مقتنع بها وباغيها. شكرا على التفاهم ديالكم. ميرسي بوكو. ندوزو لهاد الجوكين. فيه هاد الاستخاف هنايا غزال يجي لي فيه في هاد لو ديتاي هنا فيه الاستخاف وطويول هانتوما. انا نوري لكم في لو نوار الكولور C'est un 3 quarts. واكا Voilà. يقدروا الحجابات يلبسوا مع ان بودي حتى لهنا. بغات تلبسوا ان بودي فيه هاد لو ديتاي هنايا. شوفوا فيه ديدير وفيه هنايا راه ما كيتحيدش هاد الشواص.
هذا ما كيتحيدش ما كيتحيدش وطويوله في البيتا شفتو في هادشي هانتوما تجي طويوله من بعد عرفت تجي دايره بحال البيسه هي 700 درهم. الثمن ديالها 700 درهم 700 درهم. 700 درهم 14,000 ريال. 14,000 ريال 70 فرانك فرانك فوالا. ها انت بغيتي تجي بحال البيسه بحال هكا داك وشوفوا البونطالون ديالها كي كيجي حتى هو كيجي كلش واخا مسكين حتى لتحت بحال البيسه بحال البيسه بور لي ويكاند و بيان بور ها انتم شفتوا كاينه في هاد البلو نوي وكاينه في لو نوار البيسه زايره الثمن ديالها 14,000 ريال ثمن مناسب لي طايل فيها مدام من جو بونس من 40 هي حتى 46. من 40 حتى 46 زوينه هادي وي زوينه غزاله بزاف هادي فنه في البيت ديالها كنحاولوا كل مره نديروا لكم شويه من بزاف البنات اللي كاينين سوغ اكادير مرحبا بهم ومرحبا بهم يجيو يشوفوا سوغ بلاص بيان يقيسوا مرحبا بكم كاملين اللي بعادين يسامحوا لينا راه يتبعوا لي لايف ديالنا ولا عجبتهم شي حاجه يديروا لها كابتشر ديكرون ويصيفطوا لينا وغزالين تبارك الله عليك ميرسي حياه ميرسي بوكو ونصيفطوا ليه بار امانه شكرا جزيلا. Alors, je rappelle pour le numéro pour les commandes. Les commandes par WhatsApp, c'est le 06 66 11 0002. Le 066 le 06 66 11 0002. Vous faites un screenshot et vous envoyez l'article, ils vont vous répondre par WhatsApp. نرجعوا لهذا الموديل اللي عجب جو بونس عجب كلشي حتى انا في الحقيقه عجبني وحلت اذا كولور نختي انا ناخذهم بجوج. Un joli bleu, hein. سي مون ستيل هذا سي مون ستيل بون توت لي فاسون انا جاني طويل ولا مستور حيت فيت لي جونو زعما زوين هذا هو اللون ديالو كيف ما قلت لكم جو بونس 650 درهم ملي غادي نكونفيرمي معاكم ملي غادي نسالي اللايف ان شاء الله حنا رايحين غادي نكونفيرمي غير هو شوفوا لو كول ديالو كيفاش داير بحال باطو ولكن هو ماشي باطو بحال كاري جو سي با شكل اخر جاني شكل جديد وكيف ما قلت لكم اللون الاخر كان فيه النوار هاد الزواق بنوار هاد لا كولور بلو بلو مارين فيها هاد ديتاي هادي راه اون 3 دي هادي راه مبره الله يحفظكم امين بارك الله فيكم شكرا على الدعوات ديالكم والله الا الدعوات ديالكم واقفين الحمد لله كيف ما قلت لك هذا في هاد لو ديتاي بالبيض وكيف ما قلت لكم كل مره غادي ندير خاطر شي واحد شحال من واحد دابا اللي ما غاديش يلقى لو ستيل ديالو في هاد اللايف مي راه عندنا بزاف ديال لي زارتيكل بالنسبه للناس ديال الاكادير اللي تيعرفوا لي زارتيكل ديالنا راه عارفين بان تنديروا كل شيء صافي دير حنا اللايف سي جوست تنبينوا واحد شويه من بزاف صافي دير تنبينوا اللي قدرنا عليه وتنحاولوا نعطيو لو ديتاي ديالو بالنسبه للناس اللي خارج من اكادير مي بالنسبه للناس اللي كاينين في اكادير راه تيجيو تيشوفوا بعينيهم تيقيسوا كلشي كيف ما قلت لكم عندنا بزاف ديال لي زارتيكل عندنا محجبات ماشي محجبات عندنا القصير عندنا الطويل مي ما نقدروش نبينوا كل شيء مي تنديروا لو ماكسيموم تنحاول نديروا لو ماكسيموم هاد الاسبوع هذا غزناكم لايف لو سامدي ان شاء الله حنا رايحين لا بروشين فوا توجور تنديروا اللايف لو ميركودي نتمنوا دائما نقدروا نديروا لكم دو لايف بار سيمين مي على حسب الصحه ديال الواحد كيف ما قلت لكم هاد لو موديل هذا هو اون بلو لي طاي ديالو من 42 48 شبعتكم اليوم هضره تنتسناو باش كنصاوب لكم دوطخ موديل حيت انا ما تلفتش يعني اليوم شبعتكم هضره. Nous avons un mannequin handicapé aujourd'hui. Elle est handicapée. انا قول الجمال ما شاء الله بارك الله فيك العجه بارك الله فيك. بون غادي نوريكم واحد لاغوب حتى هي غتصلح لكم بالنسبه لراس العام ولو بري ديالها زوين بزاف داير فيها بروموسيون زوين بزاف فريمون. انا bon prix. Un prix exceptionnel, hein. Un prix انا كنهضروا un prix ديال دقدق.
un prix exceptionnel pour 300 dirhams. Bon. C'est très joli. 300 dirhams, c'est ça hein? هادي البنات 300 dirhams. تلبس مع المونطو وبيان مع اش غنقول لكم بيان بوحدها المهم شي حاجه زوينه. وماشي كلشي غالي باش حتى كنصح الناس اللي ما غاديش يقدروا يشريو. شوفي خلي لي السامي شوفي كي تجي عافاك الثمن ديال اش فدوى. واش الثمن ديال هذه غتبقى 300 درهم 6000 ريال. 6000 ريال 30 فرانك. 300 درهم. هانتو واش شفتوا الدجاجات غزاله افيك لو مونطو شي مونطو وبيان تلبس هكا غزاله البنت. ندوزو دوطخ موديل كوم سا الثمن واعره واعره في الوضع واعره. هذه فيها طاي واحد وطاي جوج وطاي ثلاثه وطاي اربعه يعني ابارتيغ دو مادام يعني من 40 من 40 حتى 48 Vous savez pas le son, ما تكونش الصوت. مشى الصوت. Hein? كيكون موديل Est-ce que vous entendez quelque chose كتسمعوا شي حاجة ولا والو؟ شنو Le son, est-ce que vous avez le son? وي Non, ما عندوش le son. سي Non, non, non. Ils ont pas مدام le كنزه son. قالت وي مدام ليلى قالت نو. Hein? دابا وي D'abord oui, c'est bon. Le son, il est bon maintenant. L'image. وي كاين. Ok, c'est parfait. On continue. بون كاين هذا بالنسبه للناس اللي ما تيبغيوش بزاف ديال لي ستراس كيسمعوا أوكي. بالنسبه للناس اللي تيبغيو لي بونطالون ما تيبغيوش ستراس بزاف ولكن بدا واحد لاطوش ولا بدا كاين شي حاجه ما فيهاش لاطوش Voilà, بدا. C'est un truc ديال ديال قديم كي ديال spécial Kadil qui بدأ toujours un petit stress quelque part. Hein? كنسمعوا كلشي تيسمع لا، بون سي غادي بارفي. نقول لكم هانتوما واخا ما كاينش ستراس المهم كاين واحد الضطيب المهم كاين شي حاجه كاينه شي تويشيه لا بدا ça doit briller hein. خصها تبرق هذاك الشخص بدا يبرق. هذا في التحتاني ديال البونطالون كاين هذا لو تري هذا ما تيجيش طويل تيجي جوج ميرسي كيف ما قلت لكم هذا بالنسبه للناس اللي ما تيبغيوش لي ستراس هذا انا شفت لكم بان سي بارفي هذا راه لي طاي ديالو تيبداو من 42 حتى 52 كيف ما قلت لكم كاين فيها هاد لو تري هذا من التحت نوريه لكم باش كم سايبه لكم ياك بالنسبه للبري ديالو سي 400 درهم راه قلت لكم السراو تري جولي ميرسي بوكو ليلى كيف ما قلت لكم السراو راه ما تيتبدلش اللون ديالهم داكشي علاش عندنا غاليين شويه سامحونا ما كنقدروش نجيبو راه كيما قالت مدام ابتسام عندنا كادين كيب ايتيغال اوبغان دونك سكو ما تنقدروش نجيبو شي حاجه اللي نتحاشمو مع الكليان ديالنا. Alors le prix du pantalon il coûte 400 dirhams, ça veut dire 400 درهم هو الثمن ديالو 8000 ريال ولا نقولوا 40000 فرانك. Bon pour rappel, c'est-à-dire bon les modèles اللي كتشوفوا الله يخليكم les modèles اللي بغا واحد فيكم شي حاجه il fait un screenshot, c'est-à-dire il fait une capture d'écran. Il envoie ça sur le 06 66 11 0002. Je répète, le 06 66 11 0002. Il fait une capture d'écran ou il se fera par WhatsApp. Tout de suite, ils vont vous répondre. Alors, عندكم عاوتاني حاجة واحدة أخرى c'est-à-dire ديال المسابقة le giveaway qui va se le tirage au sort ديالو اللي غادي يكون le 1er janvier 2021. Alors, il faut voir. Alors, pour les règles de participation, c'est il faut y aller vers YouTube, la chaîne Kadin Kip, faire abonnement. Il faut s'abonner à la chaîne, laisser un commentaire sur la vidéo, les FA le Bahar, partager ça avec 3 personnes et le tirage au sort, Inch'Allah, a dit que le 1er janvier 2021 à midi. Ce qui fait qu'il y aura 2 gagnants. Le premier a un bon d'achat de 3000 dirhams. Et le deuxième gagnant, c'est 2000 dirhams en bon d'achat, toujours à Kadin Kip. Je souhaite bonne chance à tout le monde. On va rester avec une petite séance musicale en attendant que nos mannequins se préparent.
Là, on va passer aux choses sérieuses. Hein. C'est plus une autre tendance, un autre modèle. C'est un peu exceptionnel. Hein. C'est tendance cuir. غزاله الالبنات فهمت سي فري كوير. مبطنه من التحت. انا غنوريوها لك. انا عارفه فريمون. لي انا عطيتي عنوان كادينكي. شوفي كتجي الالبنات كتجي بحال هكا. كيجي ديال هكا. شوف شي بحال نقولوا ما قصيرش بزاف راه تحسن من الركبه. عطاني الموديل باش نوري لهم كي داير من الداخل. شوفوا البنات شوفوا كتجي فيها هادو ديطاي من هنا شي تخي ايوا ما شاء الله. ميرسي راديا ميرسي بوكو. ثمن هادي شوفوا البنات نوريكم راه مبطنه من الداخل. شوفوا راه سخيفه مبطنه من الداخل. C'est pur cuir. Hein. C'est pur cuir. vrai جلد خالص. خالص. شوفوا كي تجي بلا غوب واعره. واعره البنات واعره ديال بصح. شوفوها شوفوا كي تجي. شوفوا لاكوب ديالها كيفاش. C'est très انا ما شاء tendance. الله. Hein. ميرسي. لي Alors, طاي les tailles ديالهم شحال؟ هذه هي لا سوربريز. لي طاي تيبداو من 38 ياك 38 36. داكوغ انا لبست لكم ان اوتر موديل حيت Alors, غادي نقول لكم بان باديه من 36 حتى 48 وفيها دو كولور، فيها نوار وفيها هاد لو بيج. هاد لو بيج تيحمق. توب وي لا فيريتي واعره غزاله. حتى هي بلا سانتور ديالها من 36 لان مشى علينا الحال شويه غادي نزربوا شويه. لو بري ديال هذه سي 700 درهم. لو بري Ah, ديال bon هاد prix, لا hein. فريمون بون بري ديال راس العام. مي نورمالمون سي 1200 درهم 1300 درهم. مي حتى تحمق ما نكذبش عليكم غزاله. c'est exceptionnel. Il faut, à mon avis, hein, bon, à mon avis, ce qu'il faut porter avec, il faut porter avec uniquement des bas. Hein. Pas plus. C'est un peu exceptionnel. Je rappelle à tout le monde que pour passer commande, il faut composer le, bon, c'est-à-dire envoyer en screenshot, c'est-à-dire capture d'écran, ça fait 06 66 11 0002. Je répète, 06 66 11 0002. 06 66 00 صفر جوج. de recevoir aujourd'hui au salon toujours. Oui, madame Radia, Anna, merci beaucoup, Habiba. D'aujourd'hui, oui, madame Leïla. Et quelqu'un m'a repéré. Quelqu'un m'a repéré. Quelqu'un m'a repéré. Oui, mais comme c'est que je suis active. Même quand je Mais Madame Leïla, moi je travaille avec je travaille avec de l'argent, hein. C'est-à-dire 1 heure de temps, c'est déjà terminé. Bon, maintenant c'est les bonus. كيف ما قلت لكم هذا الموديل هذا نرجعوا لهذا الموديل اللي غزال فريمون غزال وهاد لاكولور حتى تحمق. ما نكذبش عليكم هاد لاكولور غنقربها لكم بيج ما عرفت كيفاش نقول لك بيج كريم وفيها هاد لو تروك بحال هكا شنو سميت التخراق هذا ولا الثقيب واش سي با فريمون تري توندونس بالكميمات. بالنسبه للمحتجبات كيمكن لهم يلبسوا مع هذه ينزل مع لي بوط طوال ايوا ما غاديش يبان فيها والو. عاودها لو فد عاودها جي با كومبري ما نكتبش عليك ما عرفتش شنو نعاود واش انا ولا كيف ما قلت لكم عافاك. شنو غادي تعاود ما عرفتش شنو هي الحاجه اللي غادي نعاود. مي نون توت لي فاصون الا كانت شي حاجه فلتات لكم ما سكرينيتيوهاش عاودها هو. لا ماشي سي با ما فهمتكمش. مي Madame Loubna, vous avez de poser une question. Est-ce que vous pouvez répéter la question comme ça on vous suit? كيف ما قلت لكم اي واحد فلتات له شي حاجه النمره النمره النمرة alors 06 66 11 11 00 02. نعاودها لكم 06
66 11 00 02. Alors c'est le 06 66 11 00 02. Je répète, le 06 66 11 00 02. نورمالمون المراه ساهله. كيف ما قلت لكم هاد لي غوب تيحمقوا، هذا هو التحتاني ديالهم فريمون تيحمقوا. و Merci William pour l'info. لو نيميرو كيف ما قلت لكم اللي فلتات له شي حاجه ما سكريناهاش وكان باغيها يعاود اللايك اما في الانستغرام سينو يعاودو في اليوتيوب. وديك الساعات غادي يلقى اليوتيوب راه تنحكيو مع داك minuit تيكون لايف في اليوتيوب. Exactement, il est posté à partir de minuit. Et Dan, pour info, le YouTube, la chaîne YouTube, elle s'appelle Kadin Kip. Vous faites une recherche sur Google, vous mettez Kadin Kip et tout de suite ça vous sort la chaîne. Vous vous abonnez, un petit commentaire et Inch'Allah vous allez participer au grand tombola qui va se dérouler le 1er janvier 2021 à midi. Deux gagnants, deux super gagnants Inch'Allah. Le premier à 3000 dirhams en bon d'achat et le deuxième à 2000 dirhams. ان شاء الله. Voilà, Inch'Allah. Bonne chance à tout le monde. الجميع ان شاء الله. وبغيت نقول لكم راه لي الشوب المغازان الثاني اللي في كازا راه جاوبوا حتى هما السلعه الجديده. la nouvelle collection. راه كاينه محطوطه تما كاين تروك اللي ما كاينينش محطوطه تما غادي اللي بغى شي حاجه يسكرينيها ونصيفطوها له لتما ماشي مشكل كيف ما عرفتي. بالنسبه كما قلت لكم هادو الثمن ديالهم 14000 ريال سي جوست غير الثمن حيت ديال راس العام. ديك الشيء درنا لهم كاين فيه نوار وكاين فيه البيج وغادي ندوزو. Alors je vais vous dire un truc sur ce les modèles هادو ça rappelle un peu les années 60. C'est-à-dire les modèles des années 60. Au départ, c'était quoi? كانوا بالثوب. Mais cette fois-ci, ils sont en cuir. Mais c'est très joli, hein. Ça fait très tendance. Ça rappelle un peu Elvis Presley, bon, que les gens connaissent. كيف ما قلت لكم قربنا نساليو اللايف ان شاء الله الرحمن الرحيم نوريكم اخر موديل وجيسبر يعجب كل شيء بالنسبه للناس المتحجبات بالنسبه اللي تيقولوا لك ما هاد اللايف هذا تاع اللي غادي يجيهم كل شيء من غير كاينين دي تروك اللي غادي يجيوهم بحال لي شوميز فيج شوميز غادي يجيوهم لي بول بيك سايز لي بول الاخرين اللي تيتلبسوا تحت من لو مونطو رابيناهم في الاول راه غادي يجيو قد المحتجبات زعما تيصلحوا لهم. مي غادي هاد لاغوب هادي بالنسبه لي غوب ديال المحتجبات راه مازالين جايين ولكن حتى هاد لاغوب اللي نوريكم في الغيط هي يقدر يلبسوها المحتجبات. لي طاي كو فو بورتي في هاد لاغوب ما نكذبش عليكم ما عرفتش واش 46 ولا 48 ما نكذبش عليك ما عرفتش خصني نحيدها ونشوف حيت انا غير تنجي وتلبس كلشي تيجي قدي. ما عرفتش واش 46 ولا 48. كيف ما قلت لكم غادي نوريكم اخر موديل ما سخيناش بكم ولكن بغي نقول لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم لو ميركودي غادي يكون لايف توا زوين بزاف ويكون فيه ان شاء الله الرحمن الرحيم بلوس دارتيكل و بلوس دو شوا ويكون عندنا شكل واحد اخر ان شاء الله وغادي ندوزو مع هذا الموديل هذا الاخراني ان شاء الله. هانتوما البنات باقيين شي حاجه دو لوكس واعره هادي كتلبس اش غنقول لك الناس اللي كيكونوا انا هادي لاطاي كبيره عليا شويه بزاف ماشي جبنات مي كتلبس 48 ديالها تلبس 50. لا البنات شوف يا الطيطاي من هنا ماشي غير مخروج فيني شي حاجه غزال. شوف كنت كيفاش شوفوا لي بوطو غزال شوفوا الفصاله دوبوا الفصاله من النور شوفوا الفصاله انا هذه راه جاتني كبيره اللي باغي تبان له لاطاي راه غادي يدير لها لا سانسير. اللي بالنسبه للمحتجبات بالنسبه عظمه هذه زوينه. مرحبا مدام امينه. مرحبا بالجميع اللي بغى يدير لها لا سانسير يديرها له هادشي واعر. شفتوا Les modèles, ils sont hyper jolis. هذه Hein. راه طويله شفتوها نتمنى تكون كتبان لكم. شوفوا شفتوا فين واصله لي غزاله كلشي يقول لك غزاله حتى لتحت. المحجبات يقدروا يلبسوها مع بودي حتى هنا وبيان كل واحد الباقي هنا. Moi je dirais, bon, une personne qui porte ça, il doit porter avec des estamps. Sincèrement.
Ah, c'est deux espaces, ouais. Ça fait un style. بالنسبه للمحتجبات راه يمكن لهم يخليوها بلا ما يديروا لا سانتير. وي. بالنسبه اللي باغي يبين لا طاي ديالو غادي يدير لها لا سانتير غادي تجي رائعه حتى هي. البنات انا دايره لبسها كبيبره موفقين ان شاء الله. ميرسي ميرسي مدام. لو بري ديال هاد لا دايره فيني على كاع. La body, c'est pas la peine de mettre un body. نو سي با لا بين ما تتبين ما Ah, باش تبين. parce qu'en principe, ma casse-bille, mais voilà, elle est vraiment étanche, hein, c'est... سخيخنا راه بتيني ديها. شو ديال Le prix ديالها, le prix ديال هذه. 900 درهم. Alors, le prix, bon, je vais vous l'annoncer. نديرو 150 درهم. Alors, je vais vous annoncer le prix parce que bon, quand elle فاش قالت لي 900 درهم شفت فيها وهي تنقص 50. تنقص في 50 درهم. انت شوف الشوفات الثانيه ولا بلاش؟ غادي نزيد نطلع. واش نشوف فيها واحد الشوفات الثانيه قولوا لي واش ويونا. الا قلت شويه غتنقص لهم شويه. Alors le prix ديالها il est à 850 درهم. 17000 ريال 85000 فرنك. يعني 850 درهم. شي بغاو بهذا الثمن باسكو حتى قال لي ما بغاوش تقصوا الثمن ولا نزيدوا. لا حيت ما عارفين المليح الثمن. بيان سور بيان سور. شوف هي واحد القضيه كاين واحد المعنى كيقولها خلوها جدودنا القدام كيقول لك البصيره ما عمرها كنصاوبها بالحمص والعدس خصها القوام ديالها. تو تافي ما تقدرش تمزين كل حاجه ولا بالقوام ديالها. كيف ما قلت لكم اللي جاتو هذيك قاصحه هادو ب 14000 ريال 700 درهم. وتنشكركم بزاف اللي تبعني اللي تيشجعني اللي سول فيا اللي كل شيء نشكركم كاملين المتتبعات ديالي واللي يلا جا دخل جديد تا هو وكل شيء جيتي مع التا مدام فضيله. المهم كما قلت لكم اي واحد عجبته شي حاجه غادي مرحبا ايمان. اي واحد عجبته شي حاجه يدير لها سكرين. يمكن لكم تعاودوا بالنسبه للناس مادام انينا شفتك بانك يلا جيتي اللايف قلتي دخلتي معطله تبعوه في اليوتيوب غادي تحط مع 12 ديال سينو دخلوا للانستغرام وغادي تلقاو. بالنسبه ديروا كابتور ديكران وصيفطوها لي 06 66 11 0002. تنتمنى التوفيق للجميع وميرسي بوكو على تاخذوا من الوقت ديالكم تتبعونا. ميرسي بوكو على لي ميساجات الزوينين ديالكم ومرحبا بالجميع. شكرا بزاف وصبحوا على خير. ونهار ان شاء الله الرحمن الرحيم نهار الاربعاء حنا معاكم عاوتاني ان شاء الله الرحمن الرحيم في موديلات جداد في دي زارتيكل جداد. انت توريهم هذاك لو موديل وتسلمي عليهم نيت. البنات باغي نوريكم هاد الموديل حمق اللي ما بغاش تفرق معاه شوفوا البنات كي داير هاد الصفيفر هذا. جولي موديل هذا راه كاين في كازا وفي كاين في كازابلانكا. هادي راه très joli, des griffes des côtés, hein. Fait des griffes. هي بحال سميتو. سخيخنا ديال هاد الوقيته. وفيها شحال ديال لي كولور 3 كولور فيها الغوج وفيها الغوز بحال الغوج غوز بريك وهاد لو جون. لو بري ديالها تيدير 600 درهم. بري ديال البروموسيون هاد 600 درهم ولي طاي ديالها من 42 حتى 50. راه كانوا وعاود جبناهم 600 درهم. وعاود جبناهم بوغ لا تروزيام فوا 600 درهم. Alors 600 درهم لو بري ديالها هي 600 درهم 12000 ريال 60000 فرنك. يلا الله يغلى على مسكين. تري جولي ها. هادو طاروا بهم الناس وعاود جبناهم. تري جولي موديل. نقول لهم سلام. Alors تفضل. allez-y, je ne fais que faire participer la voix, le son, la voix, هادشي اللي كنعرف نقول. نخليوكم الله يحفظكم الله يبارك فيك لاله خديجه. نخلي لكم الهنا ونتمنى نلقاوكم في اللايف الجاي بألف خير. خلي لكم الهنا والخير وشكرا لكم كاملين كل واحد بسميتو. الناس اللي كيشوفونا والناس اللي كيشاهدونا والناس اللي كيشجعونا والناس اللي ما كيشجعوناش وكل شيء كنقول لكم جزيل الشكر والله شكرا. الناس اللي تيشجعونا Non, sincèrement, لا الحمد لله
selon les commentaires, en principe, les commentaires qui confirment شي حوايج والله يستر وصافي. كيجيونا دي ميساج من مورا اللايف الناس كامل ايوا الحمد لله. كيقولوا سي تري امبورطون. كلمه طيبه. كلام طيب. شكرا لهم بزاف بزاف بزاف. هما اللي تيزيدوا يزعمونا باش نديروا لايف من مورا لايف. لا شكرا فيغيتي. جزيلا. ميرسي بوكو لكم كاملين وكنشكركم ونتمنى نلقاوكم في لو بروشون لايف ان شاء الله بألف خير باذن الله في Le mercredi ou c'est que le 30. Ah, là, le 29. Hein? Non, le mercredi prochain, c'est le 29. Ça veut dire que ça va être C'est le 29, c'est-à-dire juste à 2 jours. Ah, ça, c'est l'avant-dernier live. 2021. C'est pour 2021. الله يوفر عليكم السنه المقبله بالصحه والسلامه يا سيدي يا ربي ونتمنى تلقاوكم ألف خير إن شاء الله. ألف خير ان شاء الله وشكرا لكم جزيل الشكر. Alors, pour terminer avant de terminer, je vais vous annoncer comme quoi, c'est-à-dire le Kadin Kip actuel, c'est-à-dire la position d'Yellow, il va devenir un Kadin Kip outlet, ça veut dire quoi? Ça veut dire les prix bas. Auquel le nouveau Kadin Kip, il va se faire, Inch'Allah, l'ouverture d'Yellow. Si j'ai des informations exactes, dans un mois et demi, Radi Halfin, Sonaba, juste à côté du lycée français. Pas loin. ما عندكش لي زانفورماسيون اكزاكت. Allez, pourquoi? خليها سيربريز. Non, justement, il faut annoncer aux gens, hein, parce que les gens, كتقرب لهم. سمعتني؟ باش كتقرب لهم بلايص ديالهم. ميرسي بوكو لكم كاملين. ميرسي على التشجيعات ديالكم. ميرسي على كلشي. الحمد لله ما نكذبش عليكم. وحق الله العظيم انا فرحانه لان تنسالي اللايف تيكونسوني غير ميساج زوينين. حتى شي واحد ما كاينش. الحمد لله هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. وحق الله العظيم كاينين الناس اللي ما تيتقداوش. واش انا غادي تشكروني بعدا كنهضر ديالي اليوم؟ تيشكروني وتيمشيو. تيشكروا السلعه تيشكرونا باش ما نكذبش عليك بجوجنا تيشكرونا. نقول يشكروني معاهم حتى انا. ان شاء الله. عندك وحق الله تنشكرهم بزاف لانهم تيتعذبوا تيجيو حتى لعندي ويشكرونا ويمشيو. تنشكركم بزاف وشكرا على الدعوات ديالكم. كاينين واحد الناس اللي تيجيو تيبقاو يدعيو الله يجازيهم بخير. والعائله ديالي حتى هي تدعمني زعما فريمون الله يجازي بخير كل شيء اللي وقف معايا واللي قدامي واللي بعيد عليا. فريمون ميرسي بوكو والله يحفظكم والله يخلينا على خير وصبحوا على خير. وما تنساوش لو ميركريدي ان شاء الله الرحمن الرحيم الجاي مع 8h30 ان شاء الله الرحمن الرحيم في لايف جديد. لو ديرني لايف دو 2021 ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتنتمنىكم ما تنساوش سي سورتو ما تنساوش. Alors, j'ai carrément oublié de prononcer un truc pour Lise Shop. Lise Shop, il se trouve exactement à Aix, rue de Jura. Rue de Jura. تما فين جات قدام ديك les anciens cinémas Monte Carlo Familia, si vous connaissez. راه تما فين جات Lise Shop. Il fait les mêmes articles. نفس لي زارتيكل راه بحال ديال كادين كيب. Elle est prix aussi, hein. ونفس لي بري ونفس لا كاليتي نفس كل شيء. مي كيلكو زارتيكل اللي ما عندهمش حنا تنصيفطوهم كيف ما عرفتيو بان حنا اللي تنصيفطوا لهم من هنا. دون سو كا راه عندنا نفس لي زارتيكل نفس كل شيء. ما غاديش نشكروا في ديالنا يعني راه نتوما اللي خصكم تشكروا لنا. الناس اللي مشاو لتماكن راه هما عارفين كل شيء. ومرحبا بالجميع يا هنا يا تما يا اللي بغى ليفريزون يا اللي بغى يجي اللي بغى اي واحد شي حاجه مرحبا به. غادي نقول لكم صحوا على خير وميرسي بوكو. واللايف الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم لو ميركريدي ان شاء الله مع 20h30. ميرسي بوكو. Alors, on vous souhaite une bonne nuit, un bon week-end à tout le monde, un bon samedi soir et mercredi prochain. Si vous voulez que je reste, faites-moi des petits signes. Merci beaucoup. الله يهنيكم. بون نوي بسلامه.